حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم من غياب فترة طويلة وشوية تمرضت بيها، وحبايبي الحمد لله صرت زينة. حبايبي، هنا كانت اختي وبنات اخويا يمي، فلما راحوا قعدت ونظفت البيت. هنا حبايبي نظفت الهول وعدلت الكوشات مالته. حبايبي، يشوفون الكوشات كلهن صفطتهن، وهنا نظفته كامل، بقالي بس اكنس القاعية مالته، كلها كنستها. هنا هيجي كمل عندي وخليت له معطر جو، وحبايبي راح اصوره لكم هسه، راوي لكم، شوفوا كلش حلو ما شاء الله صار. هنا حبايبي هيجي جهز عندي كامل، راويتكم. وهنا حبايبي عندي جدلية، هاي الجدلية كلش وسخة، مدمرينها الجهال، تعرفون أبيض وجهال هم يدمرون الأبيض. فحبايبي قلبت وقلت لبنتي خلنا نغسلها هسه، خليت لها تايت وبللتها وبديت أفرك بيها. وهنا حبايبي كملت وغسلتها كامل كامل كامل، يعني ما خليت بيها غطرة تايت، ورحت شريتها. وهنا الصبح قعدنا، قلت لأبو مصطفى وديني لبيت أهلي، هم وداني لبيت أهلي. وهناك وصلنا، لقيت أختي ومرت أخوي ما مقصرات، مسويات غدا دجاج وتمن. هنا حبايبي الدجاج حامسته، قلت لها لحظة خلنا نصور حتى أراوي المتابعين. وهنا حبايبي خلت له مي. هنا حبايبي خلت له مي وفد نص ساعة هيجي، ورجعت له لقيت المرق كلش فاير ومستوي، طفيناه وبدينا نصب الأكل. هنا التمن هم يعني كملان. وهنا حبايبي شوفوا التين ما شاء الله كلش حلو، الشجرة ببيت أهلي، بس بعدها ما مستوية بنات. وهنا بنات قلت لمرت أخوي حتى نروح نخبز للتنور وأراوي المتابعين. وهنا علقنا خشب. حبايبي هنا بديت أقطع. وهنا أنا صوفي قاعد يمي يقول لي ماما راح آكل أكل، قلت له ماما أكل. أنا حبايبي كملت كامل تقطيع، وهنا أنا بديت، أختي جتي قالت خليني أني أرق، هم رقت لي، طلعت الرق مالتها هم كلش زين، ما قصرت، محسوني عاشت ايدها. هنا حبايبي هم عدلتها وخلتها على المادة، وهسه راح نخليها بالتنور. شوفوا التنور شلون صار كلش حما، والنار مالته صارت هادئة. وهنا أنا حبايبي خليتها القرصة. حبايبي تحبون من عنده، فشي كلش حلو تراثي، وبساعة يستوي الخبز. وهنا أنا حبايبي كملت كامل الخبز ورحنا نصب الغدا. هنا أنا خليت أختي تصب الدجاج، وهم هي هم صبت الأكل كله. وهنا أنا صبت التمن بالمواعين. وحبايبي قلت لأختي عايزني فد مشتريات من السوق. كملنا غدا كامل ونظفنا البيت، بس اعذروني انه ما راويتكم من نظفنا المواعين وغسلنا البيت. وهنا أنا حبايبي كملنا الغدا، وقلت لأختي عايزني ملابس من السوق، خلينا نروح اما نصور السوق ونروح نشتري ملابس لبنتي. هسه ان شاء الله هم انزلكم فيديوهات ستوري تشوفون شنو اشتريت وشنو. هنا حبايبي رحنا للسوق، شوفوا الفساتين كلش حلو سوقهم حبايبي، ورخيص كلش بسعر مناسب. شوفوا هاي القبط ويا البنصل. وهنا حبايبي عجبني اشتريت من هاي القماصل، شوفوا حبايبي موديل جديد وكلش حلو، والسعر مالته هم مناسب. وهنا حبايبي شوفوا هاي الفساتين ايش قد حلوة، كلش صراحة كلش عجبتني. أنواع الفساتين والأسعار مالتها موجودة بسعر مناسب وكلش حلو. هنا أنا حبيت أصور محل المكياج. هنا حبايبي شوفوا كله صورت، وهنا أنا رجعت صورت الحمر. هنا حبايبي كملت، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد. مع ألف سلامة.